انا ما غنقبل لهم وما عمرنا غنقبل. ونزيدك الشيخات، اللعابات، الهواريات، الطرب الاندلسي، الجوق الوطني، حتى العالمي، ونختمها بالرقاده. واحد المفاجاة، شهر العسل في الموزنبيق. عندك الحق. وعزيز واربط معايا التقنبيل، اش داني شي موزامبيق؟ انا خليني في المغرب ديالي. اللهم لك الحمد. عندك الحق بنيتي. سكتي امي، خلينا نهضر في المعقول. شتي انا غندير معاك موت مزيان، الرجولة. شتي انا غندير معاك بوت المزيان. المهم الاولاد النغير باش فايت انا هاد الشينوا كاع. اش دانا حنا لشي ولاد؟ واش دابا انا كنهضر انا وياك في المعقول وانت كتجبد لي الولاد؟ شرطي شي الشروط ديالك ما تطيحش للارض، كلمة واحدة ما تطيحش. عندك الحق. وسكتي امي سكتي، كنهضروا في المعقول. عندك الحق. شتي عزيز انا نبغيك تكون مريقل مطور الضربة طايره. شتي داركم الا مشيتو داروا لنا العرس غيبقاو عاطينا لنا غير النقير، حنا غنكونوا مطورين. هذاك الشيء اللي كانوا غيديروا به العرس فلوسو يعطوهم لنا نديروهم في الجيب ويديروها شي حفيله، وهما يختاروا في السطح ولا في الدرب ولا اللي عجبهم. اش بان لك؟ عندك الحق بنيتي. وامي وسكتي شوية امي، خلينا نتكلموا. السعديه عندك الحق معلمه. ويسكنوا في قفز ولا دجاج نسكن معاك. وانت شكون اللي قال لك انا غنمشي نسكن معاك؟ انا راه ما نخليش ميمتي. عندك الحق بنيتي. عندك الحق السعديه. ها انت راه شوية مصوتي. عندك غدا من نبغي نمشيو نضربوا الكحل في الابيض تجي جايب la carte nationale. La carte nationale؟ علاش شي فيه la carte nationale؟ واش كتفلي عليا؟ Bye bye la carte nationale ما مزوج. عزيز شوف العرض اللي باش يحضر العرس. وسعتينا امي، انت راه ما فاهمه حتى لعبه. وعزيز.